السلام عليكم. فيديو جديد ان شاء الله. غادي نوري لكم ان شاء الله كيفاش ديروا ال glaçage على la pâte à sucre. هاد التقنية كيتعلموها في les formations، دابا ولات جديده، كيتعلموها كاملين في les formations وكيديروها. الصراحة كيديروها les chefs كبار هاد التقنيات هادو. المهم هذا خصكم بال glaçage. ال glaçage شفتوا معايا déjà كيفاش كندير له. كاين انا غادي ندير نص في الكميه، ما غاديش ندير كمية كبيره. هو كيدار بالبياض البيض وال citron والسكر glacé. المقادير غادي نحطها لكم في صندوق الوصف، ولكن كما قلت لكم انا غاديش ندير كمية هذيك اللي كتشوفوها في صندوق الوصف، انا ندير غير شويه. نتوما تنقصوا بزاف البنات، لانه الكمية اللي غادي تاخذ لكم على la pâte à sucre ماشي هي كمية كبيره، غير شوية البنات. هذا الفيديو هذا اللي كتشوفوه خديته من داك الفيديو اللي كنت déjà درت لكم، لانه هنا غادي ندير بزاف، ولكن ديروا ما ديروش بحال، يديروا غير شي شوية البنات كما غادي تشوفوا معايا. المهم هاد ال pochoir هذا اللي غادي تشوفوا معايا ماشي بحال ديك ال pochoirات اللي كتعرفوا نتوما البنات. هاد ال pochoir جديد، ماشي جديد يعني، انا هذا راه صافي شي عام وانا شريته، باقي ما خدمتش به، هذه اول مرة غادي نخدم به معكم. هنا عندي ال ganache ال glaçage عفوا، غادي ندير لها la coloration vert بحال ديال الحنه. صراحة ما كنتش عارفه شنو، واش ندير ال vert ولا ندير ال rose clair، فقررت انني ندير vert يعني بحال الحنه، بحال ديال الربيع، ولكن الا كنت درتو بال rose كان غادي يجي احسن. هذا هو ال pochoir البنات، انا خديته من AliExpress ورخيص. كما كتشوفوه هذا ال pochoir rien à voir بحال هذاك اللي كنعرفوه هنا ديال البلاستيك، هذا ماشي بحالو نهائيا. هذا البنات ما ديروش شي حاجة تكون ثقيله، هذا كيمشمش عليه شي حاجة تكون سائله بحال ال glaçage. وهذا ال glaçage خصكم غير ديروه تخدموا به، وغادي نوريكم علاش. صافي هنا انا غير شوفوا هنا انا غير خدمته تم تم، درت به كيجي شوية سائل كما كتشوفوا قبل ما يجي لنا، يعني كما غادي تشوفوا معايا. لما كديروا شوية سائل كيدخل لنا في ديك الثقوب اللي فيه وكيجينا يعني الرسمة باينه. وغادي تشوفوا معايا، غادي نوري لكم لما كيكون هكا يعني كيجي هكا ثقيل ما غاديش تخرج لينا مزيانه بحال لما كتكون شوية سائلة كما غادي تشوفوا معايا. المهم قررت انني ندير لكم هذا الفيديو هذا ونشرح لكم كامل البنات باش نتوما تاخذوا واحد الفكرة وماش ما ديروش داك الاغلاط اللي ما غاديش تلقاو لها شي حل، او غادي تبقاو ت paniquيو اولا تقولوا كيفاش غادي ندير. المهم غادي نحط لكم كلشي باللي هي غير بشوية ومزيان. لما كندير البنات هكا وكنقلع داك ال glaçage، كنقلعو بحال هكا غير بشوية وكنقلع، غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي تخرج لي الصورة كاملة ومكموله. كما قلت لكم هاد التقنية هذه الصراحة كيعلموها في les formations، دابا حاليا كيعلموها في formation. غادي نوري لكم بعض الصور لاحقا. شوفوا كيفاش كتجي البنات، هي هذه. هنا انا غير قسمتها كما كتشوفوا، غادي ندير معكم وحده ثانية. هذه la pâte à sucre البنات كانت عندي شوية قديمه، لانه غادي نحطها غير على البوليستيران، شوية قديمة كيف وجات لي شوية قاصحة كما شفتوا. لما كديروا البنات على البوليستيران وما ديروش حواف حادة، كنصحكم انكم ديروا بحالي la pâte à sucre ما ديروهاش جديدة كتكون متمايله بزاف، ديروها شوية قديمة وخدموها بحال هكا، اولا الا ما درتوهاش قديمة كتخليوها حتى تيبس لكم شوية. غادي نقول لكم علاش في الاخر الحلقة. كما كتشوفوا هنا البنات، هنا ال glaçage ديالي لما كتخليوه يعني كتخليوه شوية شنو كيدير؟ كيتقال البنات. لما كيتقال ما غاديش يخرج لكم مزيان على la pâte à sucre ديالكم. ودابا غادي تشوفوا صافي حطيت يعني ال glaçage ديالي كامل على ال pochoir ديالي كما غادي تشوفوا، وغادي نحاول انني نقلع كامل ال glaçage اللي غادي تشوفوا معايا. اللي غادي ننصحكم هنا البنات ما ديروش ثقيل، لازم يكون شوية سائل ماشي بزاف، ولكن كما شفتوا معايا هذيك اللي درت الاولى، المهم ما يجيش ثقيل، لانه الا جا ثقيل ما غاديش يخرج لكم مزيان وغادي تعصبوا، وغادي يعني ما غاديش يعجبكم الحال، فهمتوا؟ هنا راني نحاول انني نقلع يعني مزيان كامل داك ال glaçage، وشوفوا لتحت ما قلعش مزيان، غادي تشوفوا معايا ما غاديش يخرج لي مزيان. شوفوا ما خرجتليش بحال نيشان بحال هذيك اللي درت الاولى. شوفوا لتحت كيفاش جا ليا لما ما قلعش مزيان، شوفوا كيفاش جا ليا. المهم انا اللي غادي ننصحكم البنات، الا شريتوا هذا ال pochoir هذا كنصحكم انكم ديروا شوية سائل. كما شفتوا معايا او هذيك الاولى اللي درتها. صافي هنا كنقلع هذوك كامل داكشي اللي ما لازمش ليا، غادي نقلعو كما كتشوفوا غير بالسكين كما غادي تشوفوا معايا. صافي وانا غادي نوري لكم وحده ثانية اللي غادي تكون غادي ندير غير انا غادي ندير غير هاد جوج، غادي تشوفوا معايا من بعد. غادي ندير انا غير هاد جوج هادو، ولكن غادي نوري لكم، غادي ندير لكم غير واحد شوية، غادي نوري لكم الا درتوها ثقيلة بزاف كيفاش ما غاديش تخرج لكم نهائيا. دابا غادي تشوفوا معايا البنات. صافي هذه هي اللي غادي ندير انا على ال polystyrène ديالي. صافي هنا البنات غادي ندير وغادي تشوفوا معايا ما غاديش تخرج لي نهائيا على la pâte à sucre ديالي كما غادي تشوفوا معايا واحد شوية لما غادي نقلع البنات. المهم انا درت لكم كامل يعني هاد المراحل هذه غير باش نفهمكم، ما جاليش شي اسئلات اولا تقولوا لي راه ما نجحش معايا. الا ما نجحتش معاكم راكم عارفين بلا درتو ال glaçage ثقيل وما خرج لكمش يعني في la pâte à sucre ديالكم. تقدروا انكم تجربوا تشوفوا. شوفوا هنا كيفاش ما خرجتليش مزيان، وهذا غادي نقلعها. لما ما تخرجلكمش مزيان كتقلعوها وكتعاودوا ليها البنات، وماشي مشكل، غادي تعاودوا ليها كما غادي نوري لكم. شفتوا انا كامل لما ما صدقت لياش صافي غادي نعاود ليها. المهم انا غادي نحبس هنا، غير انا وريت لكم غير باش تكون عندكم واحد الفكرة البنات اللي بغاو يديروا وتقدروا ديروا اللون اللي بغيتوا البنات. انا اختاريت الاخضر، نتوما غادي نوري لكم تقدروا ديروا الاسود اي couleur عندكم البنات تقدروا ديروها. غادي نوري لكم شي امثلة، يعني خديتها غير من الانستغرام ماشي ديالي، خديتها من انستغرام غير باش نوري لكم. صافي كتسرحوا هكا la pâte à sucre كديروا يعني تاني هنا. خديت Crisco وخديت يا اما كديروا على الكاتو يا اما كديروه على بوليستيران. انا غير العائلة ديالي درت هذيك ثلاثة ديال الطبقات، ودرت الطبقة اللي لتحت درتها يعني درت لها كاتو، والثاني والثالثة درتها غير بوليستيران. كما شفتوا ديك ال pièce montée اللي شفتوها، يعني اللي غادي تشوفوا معايا. صافي كنلصقها. شوفوا la pâte à sucre كيفاش جاتني البنات، جات لي قاصحة شوية وكتجي يعني كتسهل عليا المأموريه بحال هكا، لانه كما قلت لكم انا ما غاديش ندير لها حواف حادة، غادي نقلع عليها من الفوق كما غادي تشوفوا معايا. دابا غادي نوري لكم الامثلة بحال هاد la pièce montée هذه راه داروها بهاد pochoir هذا، وحتى هذا البنات هذاك ال rose اللي كتشوفوه لتحت هذاك تاني بهذا ال pochoir البنات، غير باش نعطيكم امثلة باش تشوفوا كيفاش كيتخدم يعني هذا اللي ولا دارج دابا. صافي كنلصقها بحال هكا. اللور ديال الكيكه ما غاديش نديرها لانه غير العائلة ديالي غير ليا، يعني ما غاديش ندير، كندير غير القدام هكا باش les photos ناخذ les photos فقط. اما نتوما الا درتوها chez client انا استعنت شوية ديال الماء لانه ما بغاش تلصق ليا. اما نتوما الا درتوها chez client كديروها بطبيعة الحال، كديروا الكيكه كاملة. صافي. وهنا غادي نقلع من الفوق كما غادي تشوفوا معايا. انا نعطي لها هذاك الديكور، بغيتها بحال هكا، ما بغيتهاش يعني حواف حادة، بغيتها بحال هكا. صافي كندير بحال الشكل هذا، كنقلع غير هكا بشوية باش يلي داك الزينة يعني كما بغيت انا. اما الا بغيتو ديروا حواف حادة كتاخذوا la pâte à sucre عادية، ما تنشفوهاش البنات. الا بغيتو ديروا بحالي من الاحسن انكم تنشفوا شوية la pâte à sucre ديالكم باش تجي لكم واقفة ومزيانه بحالي بحال هكا. صافي البنات، انا ان شاء الله غادي كما قلت لكم وعدتكم غادي ندير لكم فيديوهات حتى نكمل لكم هذاك البوفي اللي درت. كل مرة نحط لكم واحد الفيديو هكا باش ناخذ راحتي انني نشرح لكم في كل شيء. هذيك الكيكه اللي لتحت غادي تشوفوها معايا في الحلقة ان شاء الله اللي جايين. صافي كل درت شوية ديال الماء كنلصق على داك les dessins اللي درت معاكم اللي عندي في القناة. والحلقة المقبلة باذن الله غادي تشوفوا معايا ان شاء الله اللي غادي ندير الكيكه اللي غادي هذه البوليستيرين اللي غادي ندير الفوق هي اللي غادي تشوفوا معايا كيفاش رسمت وكيفاش درت هذاك اللي فيه كامل في الحلقة المقبلة باذن الله. ما تنسونيش البنات باللايكات وواحد ال message يكون مشجع، وغادي نقول لكم الحلقة المقبلة باذن الله.